الله يعطيك العافية. انا ابن الله صحت حيهم يفرعون، انا ابن الله صحت حيهم يفرعون، وشايبنا بظنك ربعه يفرعون، تميز يا اهل قباله يفرعون. نعم رب العبيد شاعليه. الله. يا معدان محير معدنك خابط، يا معدان يا داني وما اعرف شنو، يا معدان يا معدان ورانا الوادم الصيح، يا معدان. المهم معدان بس عندنا خوي. ملك لك اظنك مونس الحوا، ملك لك حليو صاك ومعدل، ملك لك انا ومشلع وكلي، وصرف طاب العشيرة لكم هديه. ابرهاوه ابرهاوه وياي تحكي يا ولن الليالي للمثل شخصك، علي لا تبيعهن خلهن، علي جابوك بايعهن بديه. يهمت بعين ذاك ما يهمني، ويرشن ما يحسب، يولن ما يولن، بيعش ما تبيع الزود لي. الوقت بايعت مرة وبايعان، لهسه صوابه يدي بايعاني عليك ايش السواليف. هزت بالي تريد تبيع مالات علي. انا ما راح اتصل بيه. استسلم كمل كمل، ارفع الراية ارفع الراية. قل استسلم. يقول انا مالتني اي واحد ما انا مشكلتي بالمذيع غزل. عادي عادي عادي، احنا نرتاح للغزل. ما راح ينزل اللي مشفر. لا والله قني، لا على اربع مواقع بس. راحتك جلسه شعار ما عندها مشكلة، شنو عادي ايش لازم هذه ايش لازم. لا الشاعر اخوي عقيل عبساوي يقول ملوح العنب حامض تقول الناس، ولك لوح بدليل شلون ملوح قضى عمره ورا يطراد، ملوح ملوح شازف كثر العضات به. شنات هسه تجي زمان ابقع جبتها وياه ترى الله وقلبي بكل 3 ساعات قضيت الطبيب وقال ولك عدنان مشرف على المنية. بعد الحكي ما راحت. انا ما راحت. يا صاحب صرنا وين وين كنا اخبرك بالوطن يا حال، شنا عجيز والتدير البيت، شنا وهدت كل من تصيح البيت. على إدارة هموم الدهر شنات وملايج تسقم بالراس، صرت مثل العجوز ومعشر شنات وولدها خناق ما بيهم حمية. العميت وقلب فرفح كنارك ابوه وتهت ما اعرف طرفه. من قبلته اذكر مرة منهن من قبلته اواخر شفافة ويذبهن عليه. الله الله هجم بيته شوك عينه وقلبه والى باللحظة اللي في قلبه وقلبه يجيني يقول قلبني وقلبه او يصيح شورطاك تعيد فيه. اشوف قطع برصة اخوته، اشوف بخدوده برتقال شفتين، القلب مشغول لاجلك صار شفتين، شفت شفتين عده وعود شفتين انا عسل من نعلع نبي. الله تمشى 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 بنص حديقة الكون شفته، وخلص وقت القمر والنوم شفته شفته رد شفته تصل وتلوح شفته واكفر به وانا على اساس بعيد. رمان بالمصايب صرت رمان وعلى صدر شلت سافيا رمان، اذا شيخ العشيرة شيخ رمان قبل طبعا. رمان بالمصايب صرت رمان وعلى صدر شلت سافيا اذا شيخ العشيرة شيخ رمان قبل طبعا العشيرة. اجا بولية مخنث هتش مني ولقاني بجرح خيط هتشب مني بجلد حيل تو علي ولدغ جلد ويريد على اللدغديه درج منصب صرت له هتش مني صعدني وفوق شتى والدي. الله يا جدمك زل على درب وزلفاك وبدينا راحة واخرنك وزلفاك، صحيح بقذلتك تذبح وزلفاك لكن مو معنى هذا تحيل بيه. يا قلب اسم العشقته بالثواني علي سحوف اجيبه بالثواني. والفشق قلبي بالثواني. ولحد هسه اثار جنون بي. الله اللي يبيه وياي انا وياه ما بيه، وربح ما رادنا خسران ما بيه. لو الخازر قفاه شبيه ما بيه، يدنك وبمراره يطوف بيه. الله يا غرابه هالة عين بالصاف مسودا قمت اصف الصاف بالصاف بالصاف منحل البيت قلبي يطيح بالصف وحرمص له ولك لا تعم علي. الله طريق الشوق قبلك ما طريته، ومطر حبك طريته ما طريت، او كلام الحب لغيرك ما طريته، قفلت عليك قلبي وهاي هي. احسنت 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 بعد قلبي. بارك الله فيكم الله يوفقكم. جميعا احسنت.